مرحبا. تشاهدون في هذا الفيديو طريقة بسيطة وسهلة لتحضير غراء قوي للصق وإصلاح الأحذية المقطوعة باستخدام مكونات بسيطة مثل مذيبات الطلاء أو الأسيتون أو البنزين والستيروفوم أو الفلين الاصطناعي. كما يمكنك الاحتفاظ بهذا الغراء لمدة طويلة، فقط ضعه في قارورة زجاجية محكمة الإغلاق. أما الآن سوف نضيف القليل من غراء الأحذية، حيث سيسمح هذا الغراء بإعطاء المرونة للغراء الأول. وبهذه المكونات نكون قد حصلنا على غراء قوي وجبار. إذا كانت لديك أي أسئلة اتركها في التعليقات.
شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للمزيد من الفيديوهات المفيدة. طاب يومكم وإلى اللقاء.